احب احب والله العظيم احب ايه؟ احب الثلث، احب الثلث، احب الثلث. ازيكم عاملين ايه واخباركم ايه، ويا رب تكونوا بخير، وحلقه جديده من برنامجكم المحترم الموقر المهذب الملتزم بكافه المعايير الاخلاقيه والغير اخلاقيه. يا كوره، مبروك، مبروك قوي كمان. نتيجه واداء شوط اول. الاداء الشوط الاول كان حلو قوي. الشوط الثاني ممكن نقول الاداء نزل كنوع من انواع اللي انت ضمنت الماتش. بس انا ضد السياسه دي. انا عاوزك ضاغط دايما، انا عاوزك تدي رساله للي بعد كده انا جاي افشخك مش هحلك. عاوز كل فريق بعد كده يقابلك يا ابني. انت ما بتزود الغله وتفشخ اي حد. اضرب المربوط يخاف السايب. استغلها يا باشا عشان يتعمل لك مليون حساب بعد كده، عشان الفرق ما تتجرأش عليك. النهارده كان في حاجه في الماتش من بدايته، لعيبتنا عاوزه تكسب، كله مركز ان احنا نكسب من بدايه الماتش. من بدايه الماتش الضغط، الكلام ده. انت حاطط المحله في نص الملعب، بتضغط من الطرفين، بتضغط من القلب، بتضغط من كل حته. انت عاوز تكسب، وبالفعل انت جبت جونين عن طريق ناصر منسي. ناصر منسي دلوقتي اللي بيثبت لك ان انت طول ما هتلعب في الصندوق وتضغط، ناصر منسي هيبقى مفيد. ناصر منسي مش لعيب هينزل يحضر معاك، مش هينزل يحضر معاك ولا هيباص ولا لا. طول ما انت ضاغط في الصندوق ناصر منسي هتستفاد منه، هتستفاد اكتر من حسام اشرف والجزيري. مش بقول لك كده ان ناصر هو الطب مهاجم اللي عندنا، لا، احنا محتاجين مهاجم فشيخ، محتاجين مهاجم فشيخ. فناصر ينفع الاحتياطي بتاع المهاجم ده. الجزيري شوف لك صرفه فيه، ده بياخد بالدولار يا باشا. ما يكون المدرب منزل ناصر، وبعد ناصر فكر في حسام اشرف، وهو سايب الجزيري مرمي بره، هو خلاص. وده بياخد بالدولار. اللعيب يا باشا اللي ياخد بالدولار ده لازم يكون توب ليفل فشيخ، فارق معاك في كل حاجه. اما انا بديله بالدولار ليه؟ فانت شوف لك صرفه بقى بسيف الجزيري، تعيره، تبيعه، تستفاد منه، تأيف معاه العقد، تبصوا بعض وتمشوا بعض، اي حاجه بقى. بس خلاص كده، كفايه سيف الجزيري لحد كده. الماتش فيه شويه تفاصيل حلوه غير المكسب الجميل اللي احنا كسبناه، ومكسب مهم على فكره، ومكسب مهم لان انت النهارده مكسب شكله كويس. محدش يجي يقول لي عشان المحله كان مطرود منها واحد، انا مالكوا الصم ما يطرد منها اتنين تلاته، انا مالي؟ هو انا اللي قلت له يطرد؟ اما في فرق اصلا بيبقى مطرود منها وقشطه يعني، وبتتغلب وبتكسب. الفرقه المطرود منها واحد بتكسب فرقه كامله. النهارده جوميز عمل شيء برضو ايه شكله لذيذ شويه. جوميز النهارده يحسسك ان احنا عندنا دكه. يعني انت برضو ايه، في سنه ايه، في دكه يا جماعه. يعني مثلا دول بيلعبوا في بنتاج، في مشلاك ده النهارده ما كانش وحش، هو ما كانش حلو بس ما كانش وحش. وعندك بنتاج، وعندك حسام اشرف، وعندك الجزيري قاعد بره مرمي، وعندك الونش يا جماعه. ده غير مثلا في ناصر ماهر، وفي لسه احمد حمدي ما رجعش. وعندك الواد بتاع انبي اللي احنا جبناه ده برضه لسه عندك شويه. جوميز ابتدى يلعب في المراكز بتاعت اللعيبه، وده اللي محسسك ان انت عندك دكه. جوميز ابتدى يلعب في المراكز نفسها، لو تاخد بالك من كده. وطبعا كل اللي اساس الفكره كلها واساس الدنيا كلها ان انت معاك عبد الله السعيد، اللي انت هتعرف تبني عليه اي شكل جديد، اي خطه جديده. معاك عبد الله السعيد هيسهل لك كل حاجه. اسست عبد الله السعيد اللي هو يا جماعه بيفكرني بمقطع بلوتوث 6 ساخن، اللي هو اويه حاجه اويه يا ابن اللعيبه. اللي تشباه اللي عملها ناصر منسي في الجون الاولاني ده، انا ما شفتهاش من زمان، شفتهاش من مده كبيره قوي، شفتهاش. فناصر اثبت لك ان انت طول ما انت هتضغط وتهاجم وناصر جوه الصندوق هيبقى مفيد، الى حد ما هيبقى مفيد. ناصر مش المهاجم بقى اللي هينزل يحضر معاك وتقعدوا تبطنوا وتباصوا وتسيبه يقعد يجري. لا، اضغط يا باشا، شغل جناحاتك واضغط من القلب. ناصر هياخد لك واحده اتحط جاله كورتين جونين.
بس قشطه. دي الحاجه اللي بعد كده يا جماعه، انتقاد مصطفى شلبي او انتقاد عمر جابر. بصوا يا جدعان، لازم نوصل لنظريه كده نعترف بيها. اللي بيعمله مصطفى شلبي ده اخره مع الكوره، ولا يكلف الله نفسا الا وسعها. بس اللي انت شايفه ده هو اعلى اداء لمصطفى شلبي، ما تطلبش منه اكتر من كده. ما عندوش مفيش. هو ده اخره مع الكوره. اللي انت شايفه وحش ده مش هيزيد عنه. هو كده جايب اخره مع الكوره يا باشا. فانت اما هتنتقده ان انت مستني منه اكتر من كده، ده العيب فيك مش فيه. انت بتطلب منه حاجه مش موجوده عنده، زي عمر جابر بالظبط. عمر جابر لا هيرقص، لا هيعمل، لا هيسوي، لا هيشوط. هيرفع لك 30 اوفر منهم اوفرين كويسين. ده اخره برضه مع الكوره. مش هو مستواه وحش وانت مثلا بتحفزه، لا، هو ده اخره مع الكوره. فاحنا لازم دلوقتي نميز ما بين اللعيبه اللي ده تمامها، هم مش متكاسلين ولا متقاعسين عن اللعب ولا عندهم لا مبالاه، هو ده تمامهم مع الكوره، اخرهم. ما تستناش اكتر من كده. عكس واحد زي زيزو ده انتقده بقى. ليه؟ انا اكتر واحد هيفرح في مصر اما زيزو يجدد، واكتر واحد بيدافع عن تجديد زيزو. ده مش مستوى، ده مش مستوى. انت يا مبدون يا مبدون، يا فيك حاجه غلط، بس ده مش مستواك. مش بقول كده ليه؟ لان انا واحد شفتك وانت في التوب ليفل. يعني انت جبت اعلى مستوى انا شفته بعيني. انا شفت زيزو ده بيقطم ويشوط، زيزو بيرفع، زيزو سبرنتات، زيزو بيعمل. انت بتعمل ايه دلوقتي؟ وما زلت مصمم ان اي خطه مستقبليه في الزمالك بدون التجديد معاك هي خطه فاشله. بس يعني ما يعني الناس ابتدت يا كابتن زيزو، يعني اي حاجه. ليه اي حاجه؟ يعني رجع مستواك بقى. هقول ارهاق؟ لا مش ارهاق ده. يعني انا جبتها الاول على الارهاق، لا مش ارهاق. هو انت الى حد ما كنت كويس النهارده، بس انت مش من بتوع الى حد ما يا زيزو. انت اسطمبه يا باشا. انت لو الدنيا كلها كانت واقعه كنت انت اللي شغال. الدنيا كلها لو كانت مطنشه انت اللي بتحرد. في ايه يا اسطى؟ فتوح يعني انت جامد يا ابني، والله يا ابني انت جامد، ونقطه من اول السطر انت جامد. بس يا اخويا عليك فزلكه. فزلكه في اوقات غريبه. في اوقات غريبه. النهارده الماتش كمجمل حلو، ومن احلى الحاجات اللي في الماتش ان الواحد شاف الونش نازل الملعب. الحمد لله على السلامه يا ونش بجد، لان احنا الونش بنتعامل معاه معامله الصاحب والاخ، عشره. يعني الونش ده بالنسبه لنا يعني كزملكاويه حد حبيبنا فشخ يعني. الاداره بقى استنضف صفقات يناير. استثمر في الكوره، استثمر في الفريق ده. اللي هتدفعه هيجي لك اضعاف مضاعفه. الكوره هي اللي هتكسبك فلوس. الكوره هي اللي هتسدد لك ديونك. والله استثمر في الفريق ده. استثمر في الفريق ده. استنضف صفقات يناير. ما تروحش تجيب ابو قرش وقرشين. ما تروحش تجيب 10 لعيبه وكل احتياجك لهم ال3 لعيبه، مهاجم ووينج شمال وخط وسط. ما تروحش تجيب اعارات لا تسمن ولا تغني من جوع للعيبه كلها بقرش وقرشين ويضحكوا عليك ويدوها لك بملايين. استنضف شغل يناير. الفرقه دي لو تم تدعيمها صح هتشوف كوره. هتشوف كوره. يعني جوميز حاليا الشطره تغزل برجل حمار. واديك شايف صفقه من صفقاتك الغريبه، انا مش عاوز احكم عليه لان هو بقاله كتير ما لعبش. عمر فرج مش عاوز ولا انتقده ولا اقول ولا عيد ولا زيد، لسه بدري ولسه اهو وممكن ياخد ماتش والتاني. بس يعني بيقول لك ايه،
الجواب بيبان من عنوانه شويه. دي صفقاتك. مش عاوزين نعيد الفيلم ده في يناير. 3 لعيبه بس تقال، واتفرج على شكل الفرقه دي هيبقى عامل ازاي. الدنيا هتتغير. بقول مهاجم، وينج شمال، سيبك من اللي انت جايبه الجاريه ده رهان الله اعلم يا هنكسب يا هنخسر فيه. انت محتاج وينج شمال، محتاج مهاجم يكون فشيخ، خط وسط. خط وسط، لان دونجا مش هيستحمل يبقى الضغط عليه طول هيلعب في كونفدراليه وهيلعب في دوري وهيلعب في كاس. دونجا اصل انت دلوقتي بقى عندك اعمده رئيسيه خلاص في الفريق. تقعد مع الناس دي اللي عايز يتجدد منهم، زيزو، عبد الله السعيد، ناصر ماهر، انا عواد شايفه من اعمده الفريق، حسام عبد المجيد، الونش، فتوح. في حاجه كويسه بتحصل، والمستوى يجوز يعلى سنه في سنه. مش عاوز بس اتفائل قوي، لان والمحله مش قد كده اصلا، ومطرود منها واحد. قشطه بره عني اصلا ومطرود منها واحد، بس الى حد ما الاداء كان كويس النهارده. لسه الماتش الجاي سيراميكا، في ماتش سيراميكا ده هيبقى ماتش جامد قوي، هيبقى ماتش فشيخ. هنشوف برضو فيه شويه حاجات يعني. فانت تدعيمات يناير بالنسبه لك مهمه فشخ. فكك من ابو قرش وقرشين تاني، فكك من شغل الوكاله، فكك من شغل السماسره، فكك من شغل الوكلاء. تعاملك مع وكيل واحد غلط. افتح الباب لكل الوكلاء. لازم يبقى عندك ناس بتفهم في الكوره فشخ، لعيبه قدام يكونوا جامدين، يشوفوا الصفقات دي، يشوفوا مين اللي ينفع للزمالك، يشوفوا الكلام ده كله. يناير هيفرق معاك قوي. يناير قد يكون بتدعيمات صح هو اللي هيخلي الموسم ده موسم تاريخي للزمالك. وبشوقك بقى